السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا البريوش السائل هذا اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت، وصراحه دغيا تيوجد، فكنتمنى الاعجاب ديالكم. وانا كنبغيكم جميع المتابعين ديال هذه القناه. ودابا ان شاء الله ندوزو للطريقه والمقادير. هنا اول حاجه عندي كاس ديال الحليب، عندي نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، عندي هنا 3 الكيسان ديال الطحين، وعندي هنا شويه ديال النافع وزنجلان، عندي 2 بيضات، وعندي شويه الملحه، وعندي معلقه صغيره مع مرش ديال الخميره، وعندي كيس ديال الفاني. هنا اول حاجه فغادي ندير داك المعلقه ديال الخميره في كاس ديال الحليب، غادي نخليها حتى غتذوب واحد شويه. هنا غادي ناخذ شي اناء، غادي ندير فيه واحد البيضه، ومن بعد غنزيد عليه بيض ديال البيضه، وغادي نحتفظ بالاصفر، يعني غندير بيضه وحده وبيض ديال البيضه. غنضيف هنا شويه الملحه، غادي نخلط داك البيض مع داك الملحه، من بعد غادي نضيف له شويه ديال داك نص كاس ديال السكر، غادي نخلطهم مزيان حتى غيذوب لنا داك السكر. غادي نضيف داك الكيس ديال الفاني، وغادي نضيف هنايا الزيت، هنا غادي نضيف واحد المعلقه ديال متوسطه ديال الخل، هنا غادي نضيف الحليب مع الخميره، وغادي نضيف هنا الجنجلان مع النافع غير شويه، وهنا غادي نضيف واحد معلقه مع مرش ديال الخميره ديال الحلوى، هنا غادي نغرب الكاس الاول، ومن بعد غنضيف عليه الكاس الثاني، هنا غادي نضيف الكاس الثالث غير شويه بشويه، وانا كنخلط باش نشوف على حساب، ولكن المهم غادي ندخل هنايا غادي تهزلي 3 الكيسان كاملين. انا ضفت النص الاول، من بعد هنا غنضيف النص الثاني، من بعد كنغطيوه تنخليوه حتى غادي يطلع لنا في الخميره. هنا من بعد ما خمرات فكناخذوا هاد المول هذا ديال الكيك ديال هاد الميني كيك، ومن بعد هنا كناخذوا معلقه كنعمروها، وما كنحاولش انا نزيدو كثر لانه حيت باش هكا ما يفيدش لنا بزاف. صافي من بعد غادي نعمرهم، غادي نغطيهم، وغادي نخليهم تيعاودوا يخمروا واحد شويه تيعاودوا يطلعوا. هنا داك شويه اللي شاط لي انا درتو في مول صغير، غندير فيه غير وحده. هنا من بعد ما طلع شويه في الخميره فغادي ندهنوه بالصفر ديال البيض، درت له واحد شويه ديال الخل، واحد القطره ديال الخل، ومن بعد غادي نرشب شويه ديال الزنجلان، وغادي نعاود نخليه حتى غيطلع في الخميره، ومن بعد غادي نسخن الفران وغادي نحطو في الفران. وكان هذا هو البريوش السائل هذا كما كتشوفوا هنايا. فهنا حصلت على 12 وحده، هنا كما كتشوفوا راه رطب بزاف، كيجي رطب ومفشفش، وهنا راه هنا يعني